Aujourd'hui, nous allons voir une partie de langage SQL. Donc, غنشوفوا هذا langage SQL généralement شنو هو ونشوفوا لي كوموند اللي كنعتمدوا في هذا langage SQL. يلا دونك بالنسبة لل SQL généralement واحد langage دي requêtes structurées يعني واحد langage دي requêtes structurées وممكن نديفيزي هذا langage SQL en deux parties ou bien en deux langages يعني langage de manipulation des données يعني DML يعني pour manipuler les données de la base de données ou DDL يعني pour créer et modifier la structure d'une base de données relationnelle يعني لقيت فاش نبغوا نكري اون طابل ولا نموديفي اون طابل ولا ناجوتي اون طابل يعني كتسمى DDL ولقيتها فاش نمانيبيلي لي دوني يعني نسوبريمي شي اونريجسترومون ولا ناجوتي واحد لي نونريجسترومون ولا شي حاجه كتسمى DML يعني كان يعني بور مانيبيلي لي دوني جينيرالمون دو لا باز دو دوني. يلا بالنسبه لنا حنا غنبداو بال DML يعني بالنسبه للونغاج دو مانيبيلاسيون دي دوني. فهاد لا فيديو غنشوفو هاد DML يعني اول كوموند اللي ممكن نستعملو هي لا كوموند select. غنشوفو يعني permet de sélectionner un ensemble d'enregistrements à partir de plusieurs tables de la base de données. يعني هنايا كنسيليكسيوني لي دوني اللي عندنا في الباز دو دوني يعني المعطيات اللي بغينا على حسب المعطيات اللي بغينا على حسب لا روكيت اللي بغينا. جينيرالمون السانتاكس ديال select كتكون عندنا بحال هاد الشكل يعني سيليكت ممكن نستعملوها جينيرالمون اللي كيكون عندنا بحال اونتر هادو يعني اوبسيونيل ممكن نديروها ممكن ما نديروهاش حتى هي و كيكون عندنا ليست ديال نو دي كولون يعني لي زاتريبيو لو نو ديال لاتريبيو هنايا وكنفرق بيناتهم بالفاصله ولا كنديرو ايطوال الا بغينا جميع لي زاتريبيو يعني يعني لي جميع لي كولون ديال باز دو دوني ديال طابل ريلاسيونيل. from list دي طابل يعني from يعني غنسيليكسيوني لي دوني مثلا لو نو فيرغول برينو فيرغول اج from اش من غيجيونا هاد لو نو برينو غيجينا من لا طابل الفلانيه يعني ليست دي طابل من لا طابل هادي فيرغول طابل هادي انسي دي سويت. ووير بارفوا كنلقاو شي كونديسيون على الاونريجسترومون اللي عندهم مثلا اج كبر من يعني سيليكسيوني لي زيتيديون اللي عندهم لاج مثلا سوبيريور من 20 يعني وير يعني كونديسيون يعني الكونديسيون اللي غنديرو. دونك il existe d'autres options pour la commande select. bien sûr في la commande select ممكن نلقاو group by جروب يعني نشوفوها من بعد انه كنجروبو بها كنديرو لي جروب يعني جروب باي مثلا فيل يعني نجروبي باغ فيل ولا شي حاجه يعني نشوفوها من بعد. ها فين هو الكونديسيون على الجروب غنشوفوه حتى هو. اوردر باي يعني ندير لوردر كرواسونت ولا ديكرواسونت على اساس ديال واحد لاتريبيو يعني هنا كيعطينا بالضبط لي زيكسبليكاسيون ديال كل موكلي ولا كوموند ولا يعني ديستاك جينيرالمون لقيتها فاش كيكون عندنا لي زاتري يعني لي زونجسترومون كيتعاودوا ولا لي زاتريبيو يعني لي زونجسترومون جينيرالمون بيان لي تيبل كيتعاودوا ممكن نحيدوه بديستانك يعني ما يتعاودش ديستانك. هي العكس يعني كلشي كيبان ليست دي دوني دي كولون يعني بالنسبه لنا هنا كما قلنا كيكونوا عندنا يعني لي زاتريبيو نون فيرغول برينون فيرغول اج انسي سويت ولا كنديروا ايطوال الا بغينا كلشي. وليست دي طابل كنقصدوا بها ممكن تكون عندنا اون طابل ولا بليزيور طابل حتى هي كنديروا بيناتهم فيرغول. بالنسبه للكونديسيون لوجيك كنقصدوا بها شي كونديسيون يعني اج سوبيريور ا 20 ولا لو نو ايغال محمد ولا شي حاجه يعني كونديسيون. غنشوفوها في ليكزامبل. دونك اكزامبل الاول غناخذوا حنايا واحد الطابل فواتور. دونك فواتور كاركتيزي با مارك موديل والسيري والنيميرو دونك على هذا الشكل. دونك الا بغينا نسيليكسيوني الا درنا لا روكيت سيليكت ايطوال فروم فواتور
يعني تعطينا كامل لي زاتريبي، يعني جميع لي زاتريبي. دونك تعطيهم لينا كاملين فروم فواتور، يعني تعطينا جميع لي دوني اللي عندنا في لطابل فواتور، ما عندناش شي كونديسيون هنايا. يعني سيليكت ايطوال يعني عطينا كلشي فروم فواتور، يعني المارك موديل سيري نيميرو. اما الا حددنا ليه هنا سيليكت مارك مثلا فيرغول نيميرو، تعطينا غير لا مارك والنيميرو، يعني بروجيكسيون فروم فواتور، يعني بالنسبه لهاد لا طابل فواتور. دونك سيت اكزامبل sélectionne tous les champs et tous les enregistrements de la table voiture. Donc là je fais l'exemple 2 numéro 2. Donc on a la table ديما voiture et là درنا select model série from voiture. Donc يعني هنايا projection، غنديرو projection على الموديل والسيري، موديل والسيري، يعني غتعطينا على هاد دو كولونات هما، يعني درنا البروجيكسيون. مي الى شفتو هنايا عندنا كونغو ار ال كونغو ار ال، يعني عندنا لا رودوندونس دي دوني، يعني الا بغينا غير واحد كنسبقو ديستانك بحال هكا سيليكت ديستانك موديل سيري فروم فواتور، يعني باش ما يكونش عندنا التكرار ديال لي زونجسترومون. دونك عطاتنا كونغو ار ال، يعني تحيدات واحد فهادو. وعندنا لي زيكسبرسيون دو ريستريكسيون، يعني لقيتها فاش يكون عندنا كونديسيون كنستعملوا هاد لي زوبيراتور لوجيك اند اور ولا نوت، يعني لقيتها فاش يكون عندنا دو كونديسيون، يعني تحقق هاد الكونديسيون اند هاد الكونديسيون الثاني، ولا اور ولا نوت لا نيغاسيون ديال واحد الكونديسيون. وعندنا بالنسبه للكومباراتور دي شين عندنا ان نتيستيو واحد، الى عندنا في اون ليست بيتوين محصوره بين هادي وهادي، غنشوفها في ليكزومبل كامل هادو. لايك حتى هي كنعوضو بها ايكال في لي شين كاركتير، ممكن غنشوفوها بالضبط. عندنا لي زوبيراتور اريتميتيك، وعندنا لي زوبيراتور دو كومباريزون ايكال ديفيرون سوبيريور انفيريور ايكال انسي دو سويت. دونك اكزومبل 3 دونك ممكن نديرو هنايا. هذا عندنا طابل ديما طابل فواتور marque modèle série numéro compteur. Select étoile from voiture where compteur inférieur من 10000، يعني تعطينا لي الطوموبيلات اللي عندهم في الكونتور قل من 10000. جينيرالمون بحال هادي، دونك هادي الرونو، هاد الرونو الثانية، وعندنا هاد بيجو 106. هادو اللي ما فايتينش، يعني اللي ما فايتينش 10000. وعندنا هنايا مثلا هاد دونك عطاتنا ريزولطات كلشي، يعني فاش نديرو ايطوال يعني جميع لي زاتريبيو كاينين. غنشوفو ليكزومبل تاني سيليكت مارك، يعني دابا بغينا غير لا مارك والكونتور مارك والكونتور فروم فواتور وير كونتور انفيريور 10000، يعني دابا بغينا غير المارك والكونتور، يعني بحال الا تكون عندنا غير هاد الكولون هذا وهاد الكولون هذا. غنشوفو لا روكيت الثالثة سيليكت ايطوال فروم فواتور وير كونتور محصور بين 10000 اند كونتور 3000، يعني بغينا الطوموبيلات اللي عندهم في الكونتور محصورة بين 10000 ستريكتومون و 3000، يعني الطوموبيلات اللي عندنا شنو هما الكونتور ديالهم. هادي دونك غتكون عندنا بيجو 106 هي هادي، وعندنا 10000 دونك هادي، وعندنا هادي حتى هي، دونك غتكون عندنا الرونو كونغو. دونك هاد دو طابل، هاد دو جوج طوموبيلات اللي غيكونوا عندنا في هاد لا طابل. اما الكونديسيون متحققاش في الاخرين. دونك هنايا كنديرو ايطوال، يعني لي زاتريبيو كاملين مارك موديل سيري نيميرو كونت، ما عندناش البروجيكسيون. دونك غنشوفو دابا بالنسبه لايك. دونك دابا قلنا لايك كنستعملوه بالنسبه لي شين كاركتير، وفي الغالب الاحيان لقيتها فاش ما كنعرفوش بالضبط بحال الا غنقولوا مثلا عطينا لي زيتيديون اللي عندهم في لونو في الحرف الثاني مثلا اف ولا ا ولا
في الحرف الثاني ا. دونك شنو كنديرو فحال الطوموبيلات نيشان سيليكت ايطوال فروم فواتور وير مارك. بغينا الطوموبيلات اللي عندهم في لا مارك الحرف الثاني ديالهم او. الحرف الثاني او يعني الحرف يعني باش شنو كان هذا كيمثل لينا. دونك بوين d'interrogation représente un caractère و étoile représente suite de une séquence de caractères. سويت دو كاركتر ممكن يكونوا بزاف ممكن ما يكون حتى واحد كاع يعني من صفر حتى بزاف ديال لي كاركتر. دونك او في الحرف الثاني دونك او بيجو والرونو. دونك عطاتنا الرونو بيجو. دونك افيشتنا لا طابل ديالنا في هذا الشكل. الا بغينا نقولوا مثلا الحرف الاول مثلا يكون بي دونك كنديرو مارك لايك بي ايطوال يعني بي ايطوال يعني بي وداكشي اللي غيجي مور بي. مزيان. دابا نشوفو بالنسبه لبيتوين و ان. سيليكت ايطوال فروم فواتور وير كونتور بيتوين 3000 and 10000. يعني بغينا الطوموبيلات اللي عندهم في الكونتور محصور بين 3000 و 10000. دونك هذا يعني بالنسبه لهادي وهادي يعني الرونو بيجو. لا روكيت الثانية سيليكت ايطوال فروم فواتور وير مارك ان بيجو ولا فورد. يعني يعطينا الطوموبيلات اللي عندهم في لا مارك اما بيجو ولا فورد. يعني ممكن هاد لا روكيت هادي ممكن نبدلها مثلا سيليكت ايطوال فروم فواتور وير مارك ان وير مارك ايغال او بيان لايك بيجو اند اور مارك ايغال فورد. يعني بالنسبه لان يعني ليست لقيتها فاش تكون عندنا واحد ليست ديال الطوموبيلات ولا ليست ديال شي حاجه كنستعملوا هاد ان. يعني سيليكت ممكن نبدلوها بهذه الطريقه سيليكت ايطوال فروم فواتور وير مارك لايك بيجو اور مارك لايك فورد. دابا نشوفوا بالنسبه نول او بيان از نول او بيان از نوت نول. يعني إلا درنا لا روكيت سيليكت ايطوال فروم فواتور وير كونتور إز نول يعني عطينا الطوموبيلات اللي عندهم في الكونتور نول مازال جديدة مازال دوبلي. يعني كنديرو هنا وير كونتور إز نول لي كونتور يعني ما سيزيناش فيه حتى شي قيمة شي فالور. ولا ممكن نديرو وير كونتور إز نوت نول يعني is not null تعطينا العكس تعطينا الطوموبيلات اللي عندهم الكونتور عامر يعني بادي بعدا فيه شي رقم. دابا نجيو للتخي يعني تخي با اوتر كواسونت ولا دي كرواسونت عندنا دو موكلي ممكن نحدد بالضبط شنو بغينا. دونك بالنسبه لاسك هي اسوندونت يعني من الصغير للكبير والديسك يعني من الكبير للصغير يعني دي كرواسونت يعني هذا كرواسونت وهذا ديكرواسونت. دونك الا درنا سيليكت ايطوال فروم فواتور اوردر باي يعني بغينا نديرو اوردر باي وكنحدد لو الشون اللي بغيت ندير له الكلاسمون الترتيب. مارك اسك يعني من مارك اسك يعني من الصغير للكبير من الصغير للكبير يعني من ا حتى لزد. دونك عطاتنا اف بي ار كون عندنا زد غيكون عندنا هنايا في لافان يعني من الحرف الصغير يعني باش كيدير الكلاسمون جينيرال كوداسكي اف صغر من بي و بي صغر من ار في الكوداسكي. و كونتور عندنا الا شفتو هنا اوردر باي دونك غنجي نديرو هنايا جوج ديال لي كلاسمون غنكلاسي مارك يعني بالنسبه لينا مارك يعني من الصغير للكبير. الوقيته فاش نلقاو مارك فحال كنرتبوهم عاوتاني بالكونتور ديسك يعني من الكبير من الكونتور كبير يعني بيجو غنشوفو الكونتور كبير نحطوه في الاول عاد الثاني يعني ديسك يعني من الكبير للصغير. نفس الشيء بالنسبه للرونو من الكبير للصغير يعني هذا يعني وانما اول حاجه كنرتبوهم على حساب لا مارك يعني حتى نرتبوهم هكا يعني فورد بيجو غتجي بيجو وبيجو باش نحطو
109 ولا 106 كنشوف الكونتور كبير كنحطو في البداية. دابا غنشوفو بالنسبة للجروبمون، يعني جينيرالمون جروب باي لقيت فاش ندير الجروب كنستعملو هاد لي كلوز هادو. بالنسبة لنا ا في جي هي لا موين جينيرالمون، لا موين ديال شي حاجة ديال واحد الجروب، لا موين ديال السالير، لا موين ديال نوت، لا موين ديال هادي. كاونت هي شحال من اونجسترمون عندنا، يعني فحال الا سيليكتي طوال سيليكت مثلا كاونت ولا فيل سيليكت فيل فيرغول كاونت ايطوال فروم ايتوديون جروب باي فيل. شحال من ايتوديون عندنا كل مدينة، يعني كندير الجروب باي كاونت شحال من ايتوديون كاونت. والماكس يعني اعلى فالور ديال واحد الجروب ولا ديال واحد لا تريبو. المين هي اقل والصوم هي لا الصوم ديال الجروب. دونك الا بغينا ناخدو ليكزومبل، مثلا بغينا نديرو واحد الجروب باي، دونك عندنا هنا الا شفتو هنايا الجروب ممكن نجروبيه على حساب المارك، الرونو بيجو وفورد. يعني ممكن نديرو واحد لاغوكيت سيليكت مارك فيرغول ا في جي كونتور از موين، يعني ا في جي كونتور يعني لا موين ديال الكونتورات ديال هاد لا مارك، يعني لا موين ديال الكونتور ديال الرونو ولا موين ديال الكونتورات ديال بيجو ولا موين ديال الكونتور ديال فورد. وهنا از موين يعني اولي باش يافيشينا واحد الاكسبريسيون هنايا سميناه موين فروم فواتور جروب باي مارك، يعني غنجروبيه با مارك. الا شفتو هنايا عطاتنا الرونو الموين ديال الكونتورات ديالهم هو هذا، يعني بحال الا كنجيو كناخدو هذا زائد هذا زائد هذا الكل مقسوم على 3 غتعطينا هاد الريزولطا. نفس الشيء بالنسبة لبيجو، بيجو هذا زائد هذا الكل مقسوم على 2. الفورد عندنا غير فورد وحدة، يعني عطاتنا بحال هادشي. كنشوفو البارتي الثانية ديال اللونجاج اس كيو ال، يعني لا جوانتور و لي زوبيراتور اخرين غنشوفوهم في لا فيديو الجاي. دونك دابا نصاوبو ان شاء الله ونلونسي لكم.